الا كانوا كيعجبوكم القصص ديال البراكاج، السرقه ولا الهروب من السجون، فراه هادي واحده من افضل القصص اللي غتسمعوا ليها، اللي هي اشهر هروب طرف التاريخ كامل، الهروب من السجن الكاتراز. باش ما نطولش عليكم نبداو في القصه ديالنا. في 2013 البوليس ديال سان فرانسيسكو وصلتهم واحد الرساله. هاد الرساله ما كانتش عاديه، مول هاد الرساله كيقول باللي راه مستعد يعاود لهم القصه كامله وجميع الاحداث ديال العمليه، ولكن بشرط انهم يوفروا ليه واحد الرعايه صحيه مناسبه، لحقاش الحاله الصحيه ديالو تدهورات بزاف، ودابا راه عنده اكثر من 80 عام. هادشي اللي جا البوليس في شكل وخلاهم يتحركوا بالزربه. اللي كان في شكل هو الجواب ديال البوليس اللي جا في البلاصه في اقل من ساعه من بعد ما توصلوا بالرساله. خرجوا البوليس بواحد البيان رسمي كيقولوا فيه باللي راه كيقبلوا العرض ديال هاد السجين ومستعدين انهم يوفروا ليه احسن طبيب كاين غير باش يسلم راسه. من بعد هاد الوعد الرسمي اللي جا من البوليس تقطع الاتصال به بمره. هادشي اللي خلى الباب مفتوح بزاف ديال الاحتمالات، يا اما هاد الرساله كانت غير مزيفه ومولاها كان غير باغي يلعب شويه مع البوليس، ولا فعلا تقدر تكون وقعت ليه شي حاجه، يعني يقدر يكون مات قبل ما يسلم راسه ويكشف على الاسرار ديالو وبلا ما نعرفوا السبب الحقيقي ورا هاد السكوت. وتصنفات هاد العمليه الهروب بانها اذكى عمليه هروب دازت في التاريخ كامل. اذا بسم الله نبداو في القصه ديالنا. الجزيره اللي كتشوف دابا قدامك هذه هي جزيره الكاتراز اللي فيها واحد الحبس تاسس في عام 1934. وهذا السجن هذا كيقولوا باللي هو الاكثر تحصينا في التاريخ كامل، يعني اكثر حبس مأمن داز في التاريخ كامل. فالطريقه باش مبني ولا جميع التفاصيل ديالو تصمت بواحد الطريقه اللي تخلي الهروب منه شي حاجه مستحيله، ماشي غير يهربوا منه، حتى انهم يفكروا انهم يهربوا منه. السبب اللي خلى هذا الحبس هذا يكون واحد من اكثر الحباس اللي مأمنه في التاريخ لحقاش كان اصلاحيه. كاع دوك السجناء اللي كانوا فيه ناقلينهم من سجون اخرين، فاي واحد كان كيدير شي جريمه كان كيتهز ديريكت للحبس على حساب الجريمه ديالو اللي دار. ولكن اللي دار شي واحد شي جريمه ولا خالف القوانين ولا حاول يهرب من شي حبس فكانوا كيحولوه للالكاتراز. دابا نهضروا على هذا الحبس هذا. هذا الحبس كاين في واحد الجزيره مهجوره اللي المساحه ديالها 22 هكتار، كانت بعيده على مدينه سان فرانسيسكو بجوج ديال الكيلومتر. اما المناخ ديال هذه الجزيره هذه فراه كان بارد بزاف لدرجه ان البحر اللي داير بهذه الجزيره كان كيكون فيه قطع ديال الثلج. هادشي في الصيف لما كان بارد بزاف لدرجه انه في شهر 8 في العز ديال الصيف كان كيوصل غير ل 8 ديال الدرجات، وفي باقي العام فما كانش كيفوت الصفر. زيد عليها حتى انه البحر اللي داير بهذه الجزيره كانوا فيه واحد التيارات اللي قويه، يعني العومان فيه كان واحد الحاجه اللي شبه مستحيله. فوق هادشي كامل البوليس كان كيقولوا باللي راه طلقوا فيه المئات من اسماك ديال القرش، باش حتى شي واحد الا فكر انه يهرب